أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا خالق النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس خلصني مما أنا فيه اللهم إن ضرورتي قد حفت وليس لها إلا أنت فاكشفها يا مفرج الهموم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم اكفني ما أهمني اللهم يا حابس يد إبراهيم عن زبه ابنه ويا رافع شأن يوسف على إخواته وأهله يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير اخرج أيها المولود بقدرة الملك والمعبود يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قل اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير أغثني أغثني يا عزيز يا حميد يا ذا العرش المجيد اصرف عني شر كل جبار عنيد اللهم إنك تعلم أنني على إساءتي وظلمي وإسرافي لم أجعل لك ولدا ولا ندا ولا صاحبة ولا كفوا أحد فإن تعذب فأنا عبدك وإن تغفر فإنك العزيز الحكيم اللهم اجعل ولادتي بردا وسلاما علي وعلى جنيني كما جعلت النار بردا وسلاما على سيدنا إبراهيم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد أخرجني من حلقة الضيق إلى أوسع الطريق بك أدفع ما يطاق وما لا يطاق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم أرنا من كرمك ورحمتك وأخرج المولود سالما سليما عافيا متعافى لا شر فيه ولا ضرر اللهم واجعله من عبادك الصالحين وجنبه الشيطان واجعله نصرة ودخارا وخيرا للإسلام والمسلمين اللهم اكشف عني كل بلوي يا علم كل خفية يا صرف كل بلية أغثني أدعوك دعاء من اشتدت به فاقته وضعفت قوته وقلت حيلته دعاء الغريق المزطر اللهم ارحمني وأغثني والتف بي وتداركني بإغاثتك اللهم بك ملاذي اللهم أتوسل إليك باسمك الواحد والفرد الصمد وباسمك العظيم فرج عني ما أمسيت فيه وأصبحت فيه حتى لا يخامر خاطري وأوحامي غبار الخوف من غيرك ولا يشغلني أسر الرجاء من سواك أجرني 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 يا الله
اللهم يا كشف الغم والهموم ويا مفرج الكرب العظيم ويا من إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون ربه قد حان وقت ولادتي فأسألك أن تيسرها فلا أجد الرحمة والعناية من غيرك فأمدني بها اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء خالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيتي أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عني الدين واغنني من الفقر ويسر لي أمورا كلها اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا رب العالمين أنت رب المستضعفين وأنت أرحم الراحمين وأنت ربي إلى من تكلني إلى بعيد يتهجمون أم عدو ملكته أمري إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي غير أن عافيتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلوا عليه أمر الدنيا والآخرة أن يهل علي غضبك أو أن ينزل بي سخطك لك العتبى حتى ترضي ولا حول ولا قوة إلا بك اللهم إنك أنت الأعلم بما حل به في أمري ولادتي فسهلها علي ويسرها لي اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال اللهم أرنا من كرمك ورحمتك وأخرج المولود سالما سليما عافيا متعافى يا لا شر فيه ولا ضر اللهم واجعله من عبادك الصالحين وجنبه الشيطان واجعله نصرة ودخرا وخيرا للإسلام والمسلمين إلهي كيف أدعوك وأنا وكيف أقطع رجائي منك وأنت إلهي إن لم أسألك فتعطني فمن ذا الذي أدعوه فيستجيب لي وإن لم أتضرع إليك فترحمني فمن ذا الذي أتضرع إليه فيرحمني إلهي وكما فلقت البحر لموسى فنجيته من الغرق فصل وسلم يا ربي على محمد وآل محمد ونجني مما أنا فيه من قرابي وسهل ولادتي بفرج عاجل غير آجل وبرحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نور يا قدوس يا حي يا الله يا رحمن اغفر لي ذنوب التي تهل النقمة واغفر لي ذنوب التي تورث الندم واغفر لي ذنوب التي تحبس القسم واغفر لي ذنوب التي تهتك العصم واغفر لي ذنوب التي تقطع الرجاء واغفر لي ذنوب التي تعجل الفناء واغفر لي ذنوب التي ترد الدعاء واغفر لي ذنوب التي تمسك غيث السماء واغفر لي ذنوب التي تظلم الهوى واغفر لي ذنوب التي تكشف الغطاء
اللهم إني أسألك يا فرج الهم يا كشف الغم مجيب دعوة المضطر رحمن الدنيا والآخرة ورحيمها أسألك أن ترحمني برحمة من عندك تغنيني بها عن رحمة من سواك وتيسر لي أمر ولادتي لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين اللهم إني عبدك وبنو عبدك وبنو أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم فرج كربي وسهل ولادتي اللهم أسألك حسن الخلق وحون الطلق يا خالق النفس من النفس ويا مخلص النفس من النفس ويا مخرج النفس من النفس يسر لي ولادتي وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين.